السلام عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه ديال الدجاجه معمره بالفرماج وبلي زيبينا. غادي نرافقها بلا صوص بلونش حتى هي اللي غتكون بالفرماج وغتكون بلي زيبينا، وغادي نرافقوا معاها بوطيطوس. غادي ندير لكم واحد الاضافه اليوم في البوطيطوس ان شاء الله باش يجي بنين ويجي منسم مزيان. لهاد الوصفه غادي نحتاجو دجاجه كامله صحيحه، من الاحسن ناخذوها صغيره. غنحتاجو لا كريم فريش، 2 علبات ديال لا كريم فريش ديال الطبخ. غنحتاجو واحد الكميه ديال لي زيبينا، واخا تبان لكم كثيره راه ملي كيدخل الطياب راه كيطيح كيذوب كينقص نص ديالو. غنحتاجو لا صوص صوجا. غنحتاجو، انا اختاريت ندير 4 الانواع ديال الفرomاج، نتوما تقدروا تكتفيو بجوج. انا عندي هنا غوده ديال الكمون، تقدروا ديروا 100 غرام من كل حاجه. هنا عندنا موتزاريل، عندي فرماج احمر، وعندي شيدار. وغنحتاجو واحد العبيدات باش غادي نسدو الدجاجه ديالنا ملي غادي نعمروها نبغيو ندخلوها الفران. غنحتاجو الثومه بودغ، واللي ما عندوش يقدر يدير الثومه العاديه. وعندنا سكينجبير طري، حتى هو لما كانت متوفر تقدروا ديروا سكينجبير العادي. غادي نحتاجو ملحه والابزار. غادي نحتاجو شويه ديال الموطارد. غنحتاجو واحد الدامه ديال الزعفران وشويه ديال الهريسه. وغادي نحتاجو شويه ديال الزبده اكيد. والبوطيطوس غادي نحتاجو بطاطا اللي سلقتها نص سلقه وخليتها بالجلده ديالها. نبدا نقدم معكم هذه الوصفه. اول حاجه البنات غادي نبداو بها دابا هي غادي نبداو نديروا العماره اللي غادي نعمروا بها الدجاجه ديالنا. هذا الفرomاج غودا غادي نديرو كامل، ما غاديش نحتاجو في لاصوص حيت فيه دوك الحبيبات ديال الكمون. هذا غودا ديال الكمون. موتزاريل غادي ندير نص ديالها وغادي نخلي نص باش غادي نحتاجو في لاصوص. عندنا الفرماج احمر حتى هو غادي ندير نص ديالو. بالنسبه للشيدار غادي ندير منها غير شويه، واللي ما تبقى ما غاديش نديرو في لاصوص غنديرو في البوطيطوس. ما بغيتش انا لاصوص ديالي تكون فيها اللون، بغيت غير تكون بيضه. وغادي نديرو نص الكميه ديال لي زيبينا، نص غادي نعمرو به الدجاجه والنص الاخر غادي نديروه في لاصوص. هذا عندي كان في الكونجيلاتور كما كتشوفوا. وغادي نديرو معلقه صغيره ديال سكينجبير طري. قلت لكم الا ما عندكمش تقدروا تعوضوه بسكينجبير العادي. غادي نحتاجو معلقه صغيره ديال الثوم بودغ. غادي نديرو شويه الملحه وشويه الابزار. ما نكثروش الملحه على وديت عندنا الفرماج مالح. وغادي نديرو شويه الهريسه. وغادي نخلطوا المكونات. عاوتاني اللي غادي نديرو واحد الطامه ديال الزعفران اللي كانت متوفره. وغنخلطوا هاد المكونات مزيان اللي غادي يكونوا هما العماره ديال الدجاجه ديالنا. كتجي جديده البنات، نتمنى تجربوها. هاد الدجاجه كتجي معمره بلي زيبينا والفرomاج. هاد المذاقات كيتواتاو مزيان مع بعضياتهم. ونبدلو بها شويه الروتين. الدجاج راه كنبدعو فيه تبارك الله، فيه ما يدار. بالنسبه للبنات هذه هي العماره اللي غنعمر بها الدجاجه. دابا غادي ندوزو لاصوص اللي غادي ندهن بها الدجاجه من بعد ما غادي نعمرها. هذه البنات هي لاصوص اللي غادي نعمرو اللي غادي ندهنوا بها الدجاجه. غادي نحتاجوا ليها موطارد، نديرو واحد 2 معالق ديال الموطارد صغار. وغادي نحتاج ليها 2 معالق ديال لاصوص صوجا باش تجي لنا الدجاجه محمره ومذهبه. جوج معالق ديال لاصوص صوجا. غنضيف عليهم شويه د الهريسه. وغنضيف عليهم شويه الملحه والابزار.
ونضيف لهم شويه ديال الثومه بودغ كما قلت لكم. اللي ما عندوش يقدر يعوضها بالثومه العاديه. كتكون هذه هي لاصوص البنات اللي غندهن بها الدجاجه من بعد ما غنعمرها وندخلها للفران. ودابا البنات غادي نبداو ان شاء الله نعمروا الدجاجه ديالنا. دابا البنات كما كتشوفوا غنبداو نعمروا الدجاجه ديالنا لي زيبيناغ والفرماج. نعمروها مزيان ندخلو حتى الجوانب. كتجي من السما هاد الدجاجه وكتجي غزاله. نتمنى تجربوها. نبداو ندخلو الفرماج حتى في هاد الجوانب. غادي نعمروها البنات مزيان. غادي نسدوها وندهنوها بهذيك لاصوص اللي وجدنا من قبل وغطيب اون بابيوت في الفران. انا غادي نستمر البنات في التمر ديال هاد الدجاجه ونرجع معكم منين نبغي نسدها ومنين نبغي ندهنها بلاصوص. وبعد ما البنات كملت العماره ديال الدجاجه انا سديتها هكا بشويه ديال لي كوردون. تقدروا نتوما تخيطوها بالبرا والخيط. ودرناها في المول درت عليها تحت منها البابي بيسون. تقدروا نتوما ديروها في لاطا ولا في اي مول كيدخل عندكم الفران. ودابا غادي نبداو ندهنوها بلاصوص اللي درناها للدهن اللي درناها بالموطارد وبلاصوص صوجا وشويه الملحه والابزار. ندهنوها من الجوانب ديالها كاملين. دابا غنديروها البنات اون بابيوت. غادي نغطيوها كامله ولكن كيف تبدا تطيب ولا تطيب كامله ونحيدوها ليها البابي من الفوق ونخليوها باش تاخذ لينا اللون وتجينا محمره. ندهنوها حتى من اللور. ندهنوها كلها. ودابا غنسدو عليها البنات البابي. دابا البنات غادي نسدو عليها بهذا البابي مزيان. هكا نسدوه من الجناب وندخلوها للفران. نشعلوا عليها تقريبا 200 درجه. نهبطوها لتحت ونشعلوا عليها من الفوق للتحت. وملي تبان لكم طابت وبدات كطيب غادي نعريو عليها نحيدو عليها البابي باش تاخذ لينا التحميره مزيان من الفوق. وبعد ما البنات كما شفتوا دخلنا الدجاجه ديالنا الفران. دابا لي زيبيناغ غنبداو نديرو لاصوص ديال اللي غادي تجي مرافقه لهاد الدجاجه. غنديرو لي زيبيناغ فوق العافيه كما شفتوا هما طلقوا الماء ديالهم. غنديرو معاهم واحد الطريف صغير ديال الزبده ونبداو نحركو شويه. كما كتعرفوا لي زيبيناغ كيطلقوا الماء بزاف. درنا معاهم غير طريف ديال الزبده. دابا غندوزو نزيدو شويه الملحه وشويه الابزار ونزيدو شويه البودر ديال الثومه. كما قلت لكم اللي ما عندوش البودر ديال الثومه يقدر يعوضها بالثومه العاديه. لي زيبيناغ كما كتعرفوا راه مالحين ما نكثروش الملحه ومازال غنزيدو الفرomاج شويه ديال الملحه شويه الابزار وغادي نزيدو شويه ديال الثومه بودغ وغادي نضيفو لا كريم فريش. ودابا البنات كما قلت لكم غنزيدو لا كريم فريش علبه ولا جوج على حسب نتوما شحال واش بغيتو لاصوص كثيره ولا بغيتوها قليله على حسب العدد عاود ديال الناس والحجم ديال الدجاجه. غتبدا تسخن لينا شويه لا كريم وغادي نزيدو فيها حتى تختار لينا لاصوص مزيان ويتبخر هذاك الماء ديال لي زيبيناغ. دابا غنضيف البنات الفرماج اللي خلينا من العماره ديال الدجاجه. غنضيفو الفرماج الاحمر. نقدروا نحكو ولا نخليوه هكا مربعات. هو غادي يذوب في كاع الحالات غادي يذوب لينا مع السخونيه. وغنضيفو الموتزاريل
ونقصوا عليهم العافيه ونخليو حتى يذوب لينا الفرomاج وتختار لينا لاصوص ديالنا مزيان ويتبخر هذاك الماء ديال لي زيبينار. الصوص ديالنا صافي ندفعو عليها ونخليوها على جنب حتى تخرج ان شاء الله الدجاجه من الفران، وغادي نسقيوها بها. كتجي على هذا الشكل، كتجي لذيذه البنات. المذاق ديال لي زيبينار مع لا كريم فريش مع الفرماج. كما قلت لكم تخليوها على نار هاديه حتى يتبخر هذاك الماء ديال لي زيبينار. بعد ما البنات دخلنا الدجاجه كما شفتوا معايا للفران ووجدنا لاصوص بلونش اللي غترافقها. دابا غادي نبداو نوجدوا البوطيطوس. كما قلت لكم انايا من قبل سلقتو نص سلقه، غادي نقطعو على هذا الشكل. انا كنفضل نحيد له الجلده منين نقطعو باش يجيني منسم مزيان، ندخلوا العطريه من كاع الجوايه. نقطعو على هذا الشكل، وانا ما غاديش نجيو نهبط عليه العطريه كما قلت لكم وندخلوا الفران نيشان. غادي ندوزو في المقله مع شويه الملحه والابزار وشويه الزبده والزيت والعطريه اللي بغيت نسمو بها. عاد غادي ندخلوا الفران. هكا كيجي منسم كثر وكيجي محمر حيت كتدخلوا مزيان الزبده والزيت. انا البنات غنكمل التقطيع ديال البوطيطوس ديالي على هذا الشكل، ومن بعد نرجع معكم باش غادي نشحروه ونسموه. ودابا البنات كما شفتوا درت واحد الطريف ديال الزبده وشويه ديال الزيت في المقله فين غادي نشحر البوطيطوس. غادي نزيد عليها شويه الملح والابزار. هاد الطريقه البنات كتجي منسمه البوطيطوس ديالنا حسن ما اننا ندخلوها نيشان للفران. شويه الملح والابزار. اختاريت البنات نسم البوطيطوس ديالي بشويه ديال الثومه. تقدروا نتوما ديروا الربيع كما تقدروا ديروا الهريسه، تقدروا تزيدوا شويه الكمون وشويه التحميره، كيبقى لكم الاختيار النسمه اللي بغيتو ديروا في البوطيطوس ديالكم. كما كتشوفوا هي دابت ديال الزبده. وهذا البوطيطوس ديالي بعد ما قطعته. الا كانوا بطاطس كبار البنات قطعوهم على 8، كانوا صغار قطعوهم غير على 4. خصهم قد ما كانوا رقاق يجيو بنان ويجي داخلهم العطريه مزيان. كما كتشوفوا انا غادي نشحرهم على هذا الشكل باش تخليهم مزيان العطريه والمليحه والزبده والزيت. هكا كيجيو محمرين ملي كندخلوهم للفران، كيجيو مزيان وبنان. كما كتشوفوا كتبداو تلصق فيهم الثومه وكيبداو يتحمروا لينا شويه. نستمر في هذه العمليه حتى نكمل الكميه كامله ديال البوطيطوس، ومن بعد غادي نديرها في اللاطه اللي تدخل الفران ونرجع معكم. وهذا البنات البوطيطوس ديالي من بعد ما شحرته كيف ما شفتوا معايا بشويه الزبده وشويه الزيت ودرت معاه انا نسمتو بالثومه. قلت لكم كيبقى لكم الاختيار، بغيتو تضيفوا ليه شويه الربيع، بغيتو تضيفوا ليه شويه الهريسه، شويه الكمون، كيبقى لكم الاختيار كل وحده باش غادي تبغي تنسمو. انا ان شاء الله غادي دابا ندخلوا للفران. من بعد ما يخرج مباشره غادي نرش عليه شويه ديال الشيدار. نتوما تقدروا ترشوا عليه شويه الموتزاريلا محكوك رقيق ولا شويه ديال الربيع ولا الفرماج الاحمر. وان شاء الله من بعد ما يخرج من الفران وتخرج ليا الدجاجه نبريزونطي لكم لي بلا ديالي ونتلاقاكم في الشكل النهائي. وهذه هي الدجاجه ديالنا البنات بعد ما خرجتها من الفران. كما كتشوفوا هي كتجي محمره. انا عاود سديتها بدي كوردون كتجي عامره بالفرماج كما كتشوفوا. دابا غندير عليها لاصوص بلونش ديالها اللي وجدنا من قبل نكونوا سخناها. غادي نحطوها عليها هكا من الفوق. كتجي غزاله البنات هاد المذاقات ديال الفرماج مع الدجاج. نتمنى ان شاء الله تجربوها. كنسقيوها هكا شويه من الفوق وكنحطوا شويه د لاصوص في الجناب. تقدروا تخليو شويه د لاصوص تحطوها مرافقه للدجاجه، كما تقدروا تسقيوها بكاع لاصوص اللي عندكم. هذا البنات هو الشكل النهائي ديال الدجاجه ديالنا. كما شفتوا بعد ما خرجتها من الفران سقيتها بهذيك لاصوص ديال لي زيبينار مع لا كريم فريش. كتجي محمره على هذا الشكل، كيجي المذاق ديالها غزاله البنات وكتجي خفيفه. نتمنى تجربوها. وهذا البوطيطوس اللي قدمنا معاها. كما شفتوا هذا الشكل. كما قلت لكم كنفضل نحيد الجلده منين نقطعو باش تخلي لكم العطريه مزيان.
رشيته بشويه شيدار منين خرج. تقدروا نتوما ترشوه بشويه الفرماج حمار ولا الموتزاريل. وهنا شويه لاصوص زايده اللي بغى يزيد كثر د لاصوص. تقدروا نقدموه مع دي صوص مرافقين مع شويه الهريسه اللي متوفر عندكم في الدار. نتمنى على الله تكون عجبتكم الوصفه ديال اليوم وتجربوها وتردوا عليا في التعاليق.